واحد السلام عليكم الاخوه الاعزاء، كي دايرين؟ صافا بيان تخي بيان. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناه مهدي منبود. المهم الخوت، في اطار الدردشه وفي اطار ما كاين ما يدار، بغيت نهضر لكم على القصه اللي وقعت بين سمول اكس الرابر المسفيوي من مدينه اسفي اللي كان مع جروب شايفين مع بوز فلو. المهم واحد القضيه كانوا قلالين الناس اللي لاحظوها، ان سمول اكس في هذا البيف هذا راه غير تلاح وصافي. راه حيت ديجا كان قال لي بوز فلو في داك الديسك ديال ديسك راك تلاحيتي لهاد البيف بلا سبه، اخر مره غادي طيح في اللي غيعريك. شنو قصد بوز فلو بهاد تلاحيتي في هاد البيف بلا سبه؟ دابا كاينين شي ناس كيديروا الريفيو، قال لك ديك اللقطه ديال امازيغي وجايبها كلاس ماشي كيف مصوراني دوزين في اش اش، كانوا قالوا بانه جبد جروب شايفين حيت شايفين داز في برنامج اش اش. اذا صافي راه بوز فلو كيقصد شايفين. هذيك اللقطه ديال مثلا ممكن انك ما تكونش مقصود في شي هضره كتوقع غير في الواقع، ولكن غير حيت ديك الهضره جات مع داك الواقع اللي كاين طابق عليك انت تنويتي. حيت الا جينا مثلا نتبعوا السياق د هاد الجمله اللي قال بوز فلو امازيغي وجايبها كلاس ماشي كيما تصوراني دوزين في اش اش، غادي نلقاو بان اكثر ناس دازوا في داك البرنامج ديال ديزيستواغي دي زوم اللي هو اختصار ديالو هو اش اش، اكثر ناس دازوا في داك البرنامج هما الامازيغ. انا شخصيا كنت كنتفرج لذاك البرنامج، كان كيجي من الحد للحد مع 9 ديال الليل، كان برنامج زوين. برنامج هو ممكن نعتبروه برنامج وثائقي، هو كيسرد القصص ديال الناس. الا جينا نترجموها للعربيه ديك دي زيستواغي دي زوم كتعطيك قصص انسانيه. من بين دوك القصص كانوا الامازيغ هما اللي كيدوزوا في داك البرنامج. وانا شخصيا كنت تفرجت بزاف ديال الحلقات اللي من بينها البرنامج كنصور واحد التعاونيه ديال الامازيغ في ايموزار مرموشه، ماشي ايموزار كندر اللي ساكن فيها بوز فلو. كانوا صوروا واحد الوثائقي على واحد السائح اجنبي فرنسي كان مشى لواحد الدوار اول مره غادي يدخلوا لهم الضوء. هادو كانوا امازيغ. كانوا صوروا عاوتاني في داك البرنامج داك قطع الاشجار الجائر اللي كيكون في مدينه ازرو، هادوك امازيغ. كانوا بينوا عاوتاني في الوقيته ديال البرد واحد الدوار كيعاني من البرد القارس الشديد، وكانت الدوله دارت واحد المبادره ديال انها جابت ليهم دوك لي فورنو باش يسخنوا هادوك امازيغ. يعني حنا شنو كنفهموا من هاد الجمله ديال امازيغي وعايشها كلاس ماشي كي مصوراني دوزين في اش اش؟ شوفوا غير الجمله كيفاش بدات، انا امازيغي وعايشها كلاس ماشي كي مصوراني دوزين في اش اش، يعني ماشي كي مصوراني انا اللي امازيغي دوزين في اش اش، يعني ماشي كي مصوره دوزيم الامازيغ في برنامج اش اش. وماشي حيت داك البرنامج دازو فيه الامازيغ وبالتزامن مع مرور اولئك الامازيغ دازو تا جروب شايفين في البرنامج صافي نتنواو. المشكله بزاف ديال الناس في لي ريفيو كانوا رسخوا لهاد الفكره هادي، ومنين ناض بوز فلو قال سمول اكس دخلتي لهاد البيف بلا سبه، هما قالوا واقيلا غلطنا اجي ندوروا الكاسيطه. عاوتاني كيفاش شرحوا هادي دخلتي لهاد البيف بلا سبه، قال لك لا راه كيقصد شوبي ما كيقصدش سمول اكس. وراه ما كيقصد لا شوبي لا سمول اكس، كيقصد غير الامازيغ اللي دازو في البرنامج ديال ديزيستواغي دي زوم. صافي سالينا. وسمول اكس صراحه انا كيبان لي تسرع، والتسرع ديالو ان دل على شيء يدل على انه حتى هو كيتبع دوك الناس اللي كيديروا لي ريفيو في يوتيوب. قال واقيلا راه قصدني. ومن واحد الناحيه ممكن سمول اكس يكون عارف راسو ما مقصودش وماشي الجروب ديال شايفين اللي مقصود، غير هو دار ديك اللعبه ديال بما ان هذا البيف التذكرات فيه سميتي، ولا الناس قالوا على اني انا اللي مقصود في هذا الكلاش، اجي نتلاح لهذا البيف هذا كما نجمع شويه ديال الفيوز ولي زابوني الى اخره. ولكن في التراك التالي ديال غاز لايت سمول اكس صراحه كنبين على مستوى نضج عالي جدا، حيت ما جاوبش بوز فلو على انه كلاشاه، ولكن جاوب بوز فلو على ان
بوز فلو قال واحد الهضره اللي كيقولوها بزاف ديال الناس على الشايفين، او واحد الشائعه اللي منتشره على الشايفين، اللي من بينها بين قوسين شوبي هو اللي كان هز الجروب، وسمول اكس غير كان كيستغل شوبي الى اخره. وسمول اكس وضح هذه النقطه في التراك بلا ما يجبد بوز فلو، يعني كاع ما جبدش بوز فلو في القطط صغار اللي كان بحال جاو بوز فلو على التراك ديالو، بحال ديك اللقطه ديال بنادم راسو فيه لخ كيحسابو داوي على الدعم، بسبب الدعم تخلق الريع، فنانه بزاف ماتوا في الدل. هاد اللقطه هادي بحال جاو بوز فلو على ديك اللقطه اللي قال فيها عطي المؤخره ديالك لبن سعيد يعطيك حقوق المؤلف. وصراحه انا شخصيا كنت ارتكبت واحد الغلط في داك الريفيو الاول اللي درت على التراك ديال غاز لايت، حيت صنت لداك التراك بالزربه وشرحته بالزربه. داك الغلط يتمثل في اني قلت بان سمول اكس فهاد التراك ما جبدش شوبي، ولكنه فري جبد شوبي. قال لهم شكون هاد شوبي هذا؟ زعما داك الجروب راه ما طلعش غير بشوبي، راه طلع بيا انا وشوبي بجوج، ضربنا تماره باش داك الجروب وصل داك المستوى. قال لهم زعما فاش تفرقنا انا مشيت نعيش حياتي، وشوبي هو اللي كان كيجبد العيب وكان كلاشا سمول اكس في واحد التراك فاش قال ليه عشتي حلامي معايا وقلتي دير داكشي، ما تقريناش رجله انت ما فيكش داكشي، غير لسان اللي طويل اما اللي داخل راشي. يعني بحال قال سمول اكس فيك الهضره بزاف، عشتي حلامي معايا زعما انا حققت الحلم وقسمت معاك الكاشي وقسمت معاك الاحلام الى اخره. ولكن انا شخصيا كيبان لي بلي سمول اكس كون ما كان سمول اكس راه ما غاديش تكون ديك الشايفين، حيت ديك ليبوك اللي جات فيها شايفين خاصك تكون حرش من الناحيه الصوتيه باش تفرض راسك في ديك الوقت. وسمول اكس هو اللي كان معروف بديك الحروشيه، واللي كان عنده ديك النبره الصوتيه خارقه للعاده. ما شوبي كان عنده داك الصويت على قد الحال ورقيق الى اخره. وزيد عليها سمول اكس كان كيتميز بالفلو لي تكنيك الى اخره. يعني بغض النظر على الكواليس، شكون كان طامع في الاخر، شكون هز الاخر الى اخره، كون ما كان سمول اكس شايفين ما غاديش توصل داك النيفو اللي وصلات ليه. وحتى ولو كان شوبي واحد الرابور زعما واعر وحسن من سمول اكس، راه كون ما كان سمول اكس ما غاديش تكون شايفين، حيت هما بجوج راه كانوا كيكملوا بعضياتهم، كانوا واحد الثنائي يعني بحال التوام هما في داك الجروب. المهم نقدروا نعتبروا بان سمول اكس كان صلح داك الخطا اللي دار في اكسكاليبور ديال انه تلاح في واحد البيف اللي ما عنده حتى علاقه به. فهاد غاز لايت هادي دار عقلو وتعطل شويه باش يتنسى هاد البيف، وما جاوبش بوز بطريقه عنيفه، يعني جاوب غير على الشائعات اللي كانوا طالعين على جروب شايفين. في نفس الوقت رد الكبرياء ديالو ديال انكم هو ما غاديش تكون شايفين، وعليها كنظن ان بوز ما غاديش يجاوب سمول اكس على هاد التراك هذا، حيت هاد التراك اصلا ماشي كلاش باش يجاوبوا عليه بوز غير وضح مجموعه من النقط اللي كدور عليه وكدور على شوبي وكدور على جروب شايفين. المهم ديال الفكره العامه والافكار الاساسيه ديال هذا الفيديو هذا، كنتمنى تكونوا فهمتوا الافكار. الا كتشجيع بسيط ديروا لنا واحد اللايك وسبسكرايب وكومونتير. كان معكم مهدي منبوذ، الى اللقاء.